السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الشيف والشام. مرحبا بكم في وصفة جديدة اللي هي أصابع الدجاج. بعد ما كنت جربتها وجات روعة ما شاء الله. يعني توجور الشيف والشام نجيب لكم غير جديد كيما راكم تشوفوا. بون نروحو للمقادير تاعنا نشوفوا واش كاين في المقادير تاع الوصفه تاعنا اليوم. عندنا التوابل كيما راكم تشوفوا، دوك نوليو لهم. عندنا صدر تاع دجاج كيما راكم تشوفوا راه منقي، درتلو شللتو في الماء وشويه تاع الخل. عندنا لا شابلور، عندنا فارينه، وعندنا هنايا هذا طنجره صغيره متيح الله الله 3 حبات بيض. وعندنا هنايا التوابل، عندنا خليط الدجاج، 2 مغارف صغار، ملعقه صغيره ثوم بودره، وعندنا هنايا جوز الطيب. شوفوا الكميه كيما حكينا الخطره اللي فاتت ما تكثروش منها. عندنا راس الحانوت، عندنا ملعقه صغيره فلفل اسود، وعندنا راس الحانوت موديل اخر، هذا ابيض وهذا احمر. وعندنا ملعقه نصف ملعقه عفوا تاع ملح. كالعاده نروحو نوجدو القطعه تاعنا تاع اصابع الدجاج ونوليو لكم. كيما راكم تشوفوا نوري لكم طريقه لي ديزوسيو اللحم تاعنا تاع الجسته تاع الدجاج. بهذه الطريقه يكون خضر، نتحصلوا على مرصوات صغار او ديكم، يعني ندوسيسيوه طريقه جد سهله. هاوليك يعني ما نستعملوش السكين، هاوليك بهذه الطريقه نتحصلوا على مرصوات صغار. وليكيب رانا ولينا لكم كيما راكم تلاحظوا. شفتوا الدجاج تاعنا كيف قطعته مرصوات صغيره. ملاحظه كي تقطع هكا مرصوات صغيره يساعدنا في الطياب، يعني كي نطيبوه ما يقعدش اخضر الدجاج تاعنا كيما راكم تشوفوا. ونحولو الخيوطه اكيد. هنايا نضيفو المكونات التوابل اللي عندنا بهذا الشكل. هذه الخطوه الاولى باش الدجاج تاعنا يجي فيه نكهه جد رائعه، يعني ما يجيش سامبل غير الدجاج هكاك وحده، ولا بد نديرو له هادو المكونات باش تكون فيه ريحه شابه. فوالا بهذا الشكل. هاوليكم اصابع الدجاج تاعنا، هي راهي هكا خضراء، الريحه راهي ما شاء الله. نروحو نوجدو لا شابلور، الفارينه، وعندنا البيض. هنا كلش واجد. عندنا الصدر تاعنا كما قلت لكم، عندنا لا شابلور خبز يابس بالبيض، عندنا فارينه، وعندنا البيض. ملاحظه ثانيك هنايا باش كي نوجدو الاصابع الدجاج تاعنا الفينغرز، يعني نوجدوهم في صحن اخر كيما هذايا، نوجدوهم نبريباريهم ميم طون، راح تلصق فيهم لا شابلور، ونديرو الزيت تاعنا تسخن ونطيبوهم، يعني ما نخدموش من ونرميو ديريكت فوق الزيت. اوكي نروحو للطريقه الاولى اللي هي عليكم. نوريكم نديرو الكنتاكي تاعنا، عفوا قلت لكم الكنتاكي راه يدور في راسي. اصابع الدجاج بهذا الشكل
نغطسوهم في البيض. هذا بهذا الشكل، ونحطوهم في لا شابلور تاعنا. هاذيكم نخلطو مليح. هاوليكم كيما قلت لكم نوجدو بلا نحطوه فيه اصابع الدجاج تاعنا، يعني نوجدو لا كونتيتي اللي عندنا هنايا. فينالمون نشعلو على الزيت نخلوها تسخن ونطيبوها. دونك نروح نكمل اصابع الدجاج تاعي نبريباريها ونوليو ليكم. وليكيب كيما راكم تشوفوا الفينغرز تاعنا راني وجدتو. بون هنايا مازال خضر، مازال ما طيبتوش كيما قلت لكم. باش ما تلفلكم شريتو وجدوه بهذه الطريقه، نديروه في صينيه كبيره، صينيه كيما هذه تاع البيتزا، نوجدوه ونروحو دوكا نديرو الزيت تاعنا تسخن ونطيبو الفينغرز تاعنا. تبعوني ليكيب، نروحو نديرو المقله تاعنا تسخن ونطيبوه. اليوم عشاء فينغرز. دونك كيما راكم تشوفوا عمليكم اصابع الدجاج تاعنا راهم يطيبوا في نار قليله، يعني ما خليهمش يتحرقوا. ما تنسوش بلي قطعناهم مرصوات صغار، نتحصلوا على الشكل تاعهم يكون لون ذهبي ونحيهم ويتاكلوا مقرمشين. نروحو نكملوا اصابع الدجاج تاعنا نحطوهم في بلا ونوليو لكم. وليكيب هنايا عندنا الصلصه اللي دائما نتبع فينغرز، نوريكم المقادير تاعها. بون هنا عندنا مايونيز طلعتها، حبه بيض، عندنا كاس زيت، ملح، فلفل اسود، عندنا هنا قارص، وعندنا في راس المغرف صغيره كركم، وعندنا نضيفو لها رشه تاع البقدونس. واش نديرو؟ نضيفو الكركم تاعنا بهذا الشكل كما قلت لكم في راس الملعقه. عندنا نعصرو بوش تاع قارص تاعنا، نتحصلو على ملعقه كبيره بهذا الشكل. هاي ليك ملعقه تاعنا، نزيدو نعصرو البرتقال تاعنا مليح. هذا عندنا رشه تاع بقدونس من فوق بهذا الشكل. هاذيكم نخلطو الصلصه تاعنا بيان. حاجه خفيفه، الصلصه هذه رايحه في السيترون. هذا دوك واش بقانا نديرو؟ نروحو نوجدو نبريباريو كيما نقولو نتحفو اصابع الدجاج تاعنا فينغرز، ونوليو لكم نشوفو الطبق تاعنا كيفاش وجد. وصلنا الى الى نهايه الحصه تاع اليوم اللي هي الوصفه كيما شفتوها من قبل. ان شاء الله تجربوها وحتنال اعجابكم، باسكو على بالي بليكم دايرين فيا الثقه. الوصفات يعني اللي نجيبهم هذه الوصفه تاعي سبيسيال، يعني جربوها وان شاء الله وتنال اعجابكم. يعطيكم الصحه وبارك الله فيكم في وصفه اخرى مع الشيف وشان. اهم وشان ما عليكم غير بالتفاعل وتبارطاجيو الفيديو باش الناس تستفاد منه. انا ما نقولكم غير روح نذوق الفينغرز تاعي، انا درت بزياده دوك نعرض جوارين. يلاه الله، بون بسم الله، مقرمش الله يبارك. بون نوريكم يعني هاوليك الدجاج تاعنا طيب مليح. فرصة ثانية نبقيكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرصة ثانية مع الشيف وشان.